بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله نديكم معايا، حنا غاديين إن شاء الله لواحد بلاصة زوينة معتبرة، الطبيعة، الجبال وتبارك الله، الماء واحد المناظر خلابة تبارك الله. واحد الموقع ولا بلايصة إلا مشى لها الإنسان ما يسخاش يجي منها. حنا دابا في الطريق إن شاء الله العين الزرقاء، بضواحي مدينة تطوان. تقريبا ما كاملاش 10 كيلومتر باش خارجة على مدينة تطوان. ان شاء الله اليوم غنديكم معايا دوزو معايا النهير ديالي. زوينه غتعجبكم ان شاء الله. المهم اللي معمرو زار هاد المنطقه وغيزورها معنا اليوم يدوز معنا النهير، واللي فايت جاي ليها راه يعاود يتفكرها ويتفكر الذكريات ديالو تما. ايوا بقاو معايا حتى لاخر الفيديو، استمتعوا معايا بالسحر والجمال ديال الطبيعه الخلابه، سبحان الخالق. ايوا لا عجبكم الفيديو تفرجوا فيه ما تنسونيش من اللايك، ايوا والبارطاج، بارطاجيو هذا الفيديو مع الاحباب ديالكم والاصدقاء، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه.